بالله كان باش تقولوا لنا ندخلوا page ديوان اف ام، كان باش تقولوا سفيان ربح كالعادة ما تدخلوش. صحيح. ما تدخلوش اليوم. ماكش حاضر. شبيك سفيان؟ يسالش ادخلوا. نفسيتي يسالش. لطف عليك. سفيان ما يتحطش غادي. خلينا نفهم. ستيلو عايشك. سفيان حاب يفهمكم حتى كي يبدا مش في forme ويربحكم. محمد صلاح نتاع. يلا نبداو برباب ثم بلال ثم وليد ثم سفيان. ادخلوا تو ال page فيسبوك ديوان اف ام وصوتوا لنا من هو امير الشعراء لهذا اليوم. شعر اليوم لسفيان الدهشة. ايه. مادام نفسيته تعبة شوي قلت خليني خممت فيه. دهشوش يا غالي ما يهزهم كلامك، راهم قامك عالي. الله. كلامهم ريح جبالي وانتي منارة بيهم لا تبالي. الله. ثمارك كاسح كلامهم قاسي، انا نقول لك مرة اخرى لا تبالي. لا تبالي قاسي. تي في ال domaine تساوي تزلع كتواتي وتضحك اكثر من جاري. خليك القدام. لا تبالي جاري. لا تبالي. لا لا. لحظة مش يكمل. ايه خليه تكمل. خليك القدام ولا داعي لركوب البرداعي. سفيان بالزمار تجرح وتداوي. في المسرح ماكش هاوي، تاريخك بالنجاح ضاوي، كجات الدنيا دنيا راك تبيع في الملاوي. فدلك عليك يا غالي، خليك كيكة jamais ولا تبالي. هو الشعر رديء ولكن يعطيها الصحة اللي انا عجبني الاداء الملاوي. نفدك عليك يا غالي. ولا اداء لصقتها. هذيك اسم الاحتجاب. voilà. عندما تمشي كذا وبعد تقلب. معناتها نقول لك مثلا قداش كبيم قداش كيف. الاحتجاب. المهم انا خممت. مش اسمها الجبن. اشكرني سفيان ما عادش نكتب حتى حاجة باهره. شكرا يا رب. يعطيك الصحة. بفضلك يا سفيان. برافو. قولوا يلا بلال المساوي. ان شاء الله خير. مش متفائل بيه المي هذول. والله العظيم. ان شاء الله خير. اليوم جيت نفرغ قلبي. فرغ. نخدم مع وليد ورباب شنو ذنبي؟ واحد يتحي والاخر يزكي. بالله يا رباب ما عادش تعملي شعر فكي. وانت يا وليد الزين ماذا بيك تخطانا؟ في الثقافة مستواك مستوى ذبانة. انا حطيناك بحذا سفيان قلنا تو تولي كيف وذكي وفنان. يا اخي ضيعت الدهشوش معاك. باللي عملت شيء ما هو مشانة شازيزي هرانة. باللي عملت شيء ما واتاك. تحب تفك بلاصة ملك الغابة. نسخيلوك باش تخدم طلعت ملك الصبابة. يا ورتاني شوفوا معاه محل راهو ضمارهم ماسة خل. نحب ناخذ congé نهارين راني عييت من ربيب وليد الزين. الله. ايه ما يسالش ما عملوا حصة الاربعة تاع الصباح. يسالش ما يسالش. الله. هذا اسمه احتجاب هذا ولا لا؟ لا مش احتجاب، هذا عيني عينك. هذا عيني عينك. باش ما نقولوش. والآن نعرف انه مخبي لكم مفاجأة في أمير الشعراء بعد شوية سفيان، أما توا وليد الزين. يا بلال. أبوي أبوي أبوي. إيه. أبوي. ناجيت نقول كلامي لها المنظر المتصدر قدامي. أيوة. نوفل. بلال المساوي. وضح صحيح. جيت نلقى ما يتوصف حليلي ماضي دق زي الظلف. حبيت نلقى لك وصفة باش ما نكون ظالمك يعطيك قصفة. ما لقيت عليك شي يا زفرات، قلت اكيد مشهور تلقى فضايحة في الانترنت. دخلت للجوجل. جوجل. دخلت للجوجل قلت نلقاش عليه فيديو يتعوجل. قال لي الجوجل هاهي، قلت له فماش عليه حواجه بالله. دور الجوجل موتوره وبدا يخرج لي العورة ورا العورة. خرج لي تصوير الثعلب. خرج لي تصوير الثعلب داهي في وسط بيت دجاج كلاهم ومازال مخرج لسانه يا شاهي. زادني الجوجل تصويره مشبك بالبغله، زايد تسك اللي وراك على بعضه حتى حد عندك ما يغلى. زاد هبط زدت هبطت شوي نلقاه مقارنك بالشهريه، مشيح رياق الناس يعطيك دنيا. تذوب فيسع زي الملحة في العظمة المقليه. دهشت ومع كل تصويره زاد همي. قال لي الجوجل انت الغالط تلوج على واحد يرحم فمي. سلم فمي. قلت ندخل على اليوتيوب. يوتيوب. قلت ندخل على اليوتيوب خرج لي فيديو مكتوب عليه هالراجل لا يطيح به حبيب. وزاد هبط لي فيديو اخرى مقارنين وجهك بكعبه زبيب. وواحدة أخرى مكتوب عليها هذا حال اللي ما يشرب الحليب. وفيديو أخرى في وضعية ما نجمش نقولها على خاطر عيب. كنت تدخل على التيك توك، كنت تدخل على التيك توك نلقاهم مكركرينة زي ما يكركر الشنقال ال pare-chocs. نلقاهم مكركرينة تكركيرة، وجهها حاطين على المجيرة وملبسينة deux pièces يشطحوا فيه على شاكيرة. زدت هبط شوي على التيك توك نلقاهم مركبين صوتك على تعيشة سردوك، هارب بالدجاجة عزلوك. يا والله حيرة، دخلت نلوج على بلال طلع لي منيرة، قوم من قدامي يلعن بوها الجيرة. من صور شعرية ابدع وليد الزين. برافو برافو. اما بجاه ربك الجمل اللي تفجعنا بهم يزيد. ما عملتها النهار الاول الثاني، خاف النهار تزرف. انا جمل ايش علينا؟ انا نقولوه تعاودوهم. لا كل واحد مخه يمشي. ولا احنا مخنا تمشي للخايب. يلا استحسن ما تعلقش. والان الملك سفيان الدهش. Les souvenirs, c'est non. صبر باعي والله. كثر علي السباهين وليت كي بهم القصير، الناس تركب وتسير على غناية سبوا بابا. أمان أمان رانا وخيان، رانا وخيان على شنتان يوم بعد يوم. يا أنا راني نفدلك ما قصدتهاش، مستحيل كان تونس ما نحبهاش. يا أنا راني نفدلك ما قصدتهاش، مستحيل كان تونس ما نحبهاش. علاش ما رحمتونيش، حبوني نموت الواغي نعيش، الواغي نعيش. عشر سنين الناس جيعانة، الساق حفيانة، واللي خلوا الناس عريانة، ما تسبوش كيفي أنا. الناس كلها البحر وناس ماتت بالشر وعباد مدفونة في قبر، ولا عمرو تنسى كاين نخبر. شكرا، ما زلت الكلمات أغنية. هو اختيار موفق. الطلعة ذيك يعملها صابر صوت اما صوت تحرش هكا. الام بي سي دراما العيش فيها. بارك الله عليك يا سفيان. يلا ادخلوا page فيسبوك ديوان اف ام وقولوا لنا هل فما تصويت تحطوا بلال والا رباب كان حبيتوا، ولا وليد الزين وسفيان؟ النقاش الكبير بين وليد.